السلام عليكم. عليكم السلام. How are you? Good. Okay, so start. أعوذ بالله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين اهدنا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الإخلاص. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم سورة الإخلاص. قل هو الله. قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الكوثر. إن الإنسان لفي خسر سورة إلا الذين الكوثر إنا أعطينا. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سورة العصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. And then on top of that, they want to say, I spilled a drink. I spilled a drink and things too. Hello. سورة النصر. نصر سورة النصر. إن إذا جاء نصر الله والفتح. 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 ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس
رأيت الناس يدخلون يدخلون في دين الله في دين الله أفواجا أفواجا فسبح وسبح بحمد بحمد ربك رب ربك ربك واستغفر واستغفر إنه إنه كان كان توابا توابا وسبح بحمد فسبح بحمد وسبح بحمد ربك ربك واستغفر واستغفر إنه إنه كان كان توابا توابا. Okay, now Teacher, tell me, yeah, Mason's not going to be taking a class. when? She's not taking a class. She will not take? Hmm? Yeah, but what surah are we on now? What you say? I said Mason's not going to take a class. She will not take today? Yeah, Why? because she's at her friend's house. Oh, okay. Tell me, dua for sleeping, اللهم بسمك أموت وأحيا. dua for waking up, الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. dua for بسم الله eating, بسم الله وعلى بركة الله. dua بسم for الله bearing the meal, الله هو آخره. dua for after eating, الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. okay, dua for drinking milk, Drinking Allahumma barik اللهم بارك لنا فيه وزدنا minhu. منه. Tell me first kalima, لا إله إلا الله محمد رسول الله. second kalima, أشهد أن محمدا ashhadu an la ilaha أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله wahdahu وحده لا شريك له. wa ashhadu anna أشهد أن Muhammadan محمدا abduhu عبده wa rasuluh. ورسوله. Ashhadu an la ilaha أشهد أن لا إله illallah read ashhadu an la ilaha أشهد أن لا إله illallah إلا الله wahdahu وحده la sharika lahu لا شريك له. wa ashhadu anna وأشهد أن Muhammadan محمدا abduhu عبده wa rasuluh. ورسوله. Okay, read the third Teacher? kalima. Yeah. You know, how all the time you draw so you can make circles, squares, so you're on the Qaida lesson.
What? So I can, like the box squares that you draw. Subhan. Okay, now restrict that kalima first. Subhanallahi Subhanallah. walhamdulillahi Alhamdulillah. wa la ilaha La ilaha illallahu illallah. wallahu akbar Wallahu akbar. wa la hawla La hawla. wa la quwwata ولا قوة illa billah إلا بالله العلي العظيم. العلي العظيم. العلي العظيم. Subhanallahi سبحان الله walhamdulillahi والحمد لله wa la ilaha ولا إله illallahu إلا الله wallahu العظيم. akbar الله أكبر العلي wa la العظيم. hawla ولا حول wa la quwwata ولا قوة illa billah إلا بالله العلي العلي العظيم. العظيم. Okay, now start the qaida lesson. حمزة فتحة با فتحة با أبا دال دبل فتحة دم أبدا وقفا أبدا. Very good. Next. حمزة فتحة ها فتحة أها دال دبل دم أحدا وقفا أحد. Next. حمزة فتحة قاف أخو ذال فتحة ذا أخذ وقفا أخذ. Next. حمزة فتحة ذال فتحة ذا Val. ذال كسر ذي أذي نون فتحنا أذنا وقفا أذن. Next. حمزة فتحة را فتحة ميم فتحة أنا را فتحة را أمر وقفا أمر. حمزة فتحة نون ألف فتحنا أنا. Next. با فتحة با قاف كسرقي باخي Kha kasrahi. قا كسرقي باخي لام فتحة بخيل وقفا بخيل. Next. حمزة فتحة Look at the first letter. با فتحة با را فتحة را برا را فتحة را برارا تا دبر قصة برارات وقفا برارا. Very good. Next. جيم فتحة جا حج عين فتحة جاء لام فتحة لا جعل وقفا جعل. Next. جيم فتحة جا ميم فتحة ما جمع عين فتحة جمع وقفا جمع. Repeat again. حمزة فتحة Look at the first letter. جيم فتحة جا Hmm. ميم فتحة ما Hmm. جمع Hmm. عين فتحة
جمع وقفا جمع. Okay, now read this one. فتحة سين فتحة حسن دال فتحة حسد وقفا يا مندكسي حسد دال Asad. حسد Next. همزة فتحة Look at the شين first letter. Every letter, when are you starting? You are saying Hamza Fatha, Hamza Fatha. What? عشرة فتحة حشرة وقفا حشر قاف فتحة شين خشي يا فتيا خشي يا وقفا خشي Next. جيم فتحة No. قاف فتحة لام فتحة قلق قاف فتحة قلق وقفا قلق Next. قاف فتحة ضمك قخو لام قصلي قولي قاف فتح قلق وقفا قلق ذا فتحة Repeat again. Kha dhamma khu. وضمه لام قصلي قولي قاف فتح قلق وقفا قلق. Okay, now repeat this one. ذال فتحة ذا كاف فتحة ذكر را فتحة را ذكر وقفا ذكر This را one. فتحة را فا فتحة فا رفع عين فتحة رفع وقفا رفع را فتحة را قاف فتحة haven't seen my friends in like 6 months, so رق yeah, I don't either. Just, با فتحة با رقبة وقفا Ra fatha ra. I was in and out. قاف را فتحة را فا فتحة فا رفع عين فتحة رفع وقفا رفع. Now repeat from the where. What's this? دال فتحة ذا كاف فتحة كا ذكر را فتحة را ذكر وقفا ذكر Next one. را فتحة را فا فتحة فا رفع عين فتحة رفع وقفا رفع. Next one. را فتحة را قاف فتحة قا رقب با فتحة با رقبة قاب قصرة رقبة وقفا رقبة. Did you guys fight? Okay, tell me about it. Repeat again. را فتحة را How did you fight someone by accident? قاف No, you can't. رقبة با فتحة با رقبة طاد بقصة رقبة وقفا رقبة. Okay, now this one.
سين ثم سو را ثم سو را ضمة را ثم سو را ضمة رو را ثم رو مم. را دبل ثم رن Now they got each other on the iPad. They call each other every day. يكرن Listen, why are you not memorizing? Yesterday also I have thought, before day also I have thought, but you are not focusing, you are not memorizing. Why? Hmm? Yes. I forgot, sorry. Now listen, tomorrow I will be listen for you, okay? Sin ضمة سو سين ثم سو را ضمة رو را ثم رو سرو شرو را دبل ضمة رن را دبل ثم رن سرور سروري وقفا فن سرور سرور سين فتحة سا سين فتحة سا فا فتحة فا فا فتحة فا صفا صفا را فتحة را را فتحة را سفارة سفارة تا دبل كسرة دبل قصرة سفارة سفارة وقفا سفر سفر سين فتحة سا Yes. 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 سين سين فتحة فا فتحة فا فا فتحة فا صفا رفع را فتحة را را حرا سفرة تا دبل كسرة دبل قصرة سفرة سفارة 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 وقفا سفرة سفارة سين ضمة سو سين ثم سو را ضمة رو را ضمير سرو شرو را دبل ضمة رن را دبر مور سرور سورن وقفا فن سرور سرور سين فتحة سا سين فتحة سا فا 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 فتحة فا Hello. Net is wait.